بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الاثنين 12/10/2020 الساعة 9:30 صباحا. هذا سوق القسم، وشاهدوا بعينكم التطور الحاصل والعمران. هاي أراضي محافظة البصرة. شنو الفرق عنها عن التطور الحاصل بكردستان؟ هاي حالة هاي إلى نهاية السوق، نهاية السوق نفس الزبالة. هاي حال البصرة، واموالنا تروح الكردستان. اهم شي كردستان راضية علينا.